Bonjour tout le monde. Alors le site اللي غادي نهضر عليه هاد النهار هو فيفر. هو راه سيت معروف، دونك صافي لونطون وبزاف ديال الناس اللي خدامين بيه وبزاف ديال الناس اللي كنعرفوهم اون بيرسون خدامين بيه. الوغ هاد لو سيت سي كوا الكونسيبت ديالو. انت عندك شي حاجه كتميتريزيها، يعني عندك دي زاكي اللي انت كتميتريزيهم، مثلا الديزاين ديال لي ويب سيت، ولا ديزاين ديال لي لوغو، ou bien euh, translate يعني traduction ولا المهم ولا développement ديال développement كوداج، اي تكنيك جاتك في بالك، l'infographie دونك باسكو انا ديزاين و ترانسليت لي الفيتا خدامه فيه، دونك دايره فيه بزاف ديال لي كونط، كل كونط شنو كندير فيه. الوغ مثلا هذاك التكنيك اللي عندك كتبيعها الواحد اللي مثلا ما عندوش الوقت، مثلا واحد باغي يبوبلي دي زارتيكل، ولا عنده ان بلوغ ديالو باغي يقادو، باغي يدير فيه يديروا بزاف ديال لي فيرسيون باش يدخلوا له بزاف ديال الناس، يعني باغي الناس محتاجين عربيه، عربيه بالفرنسي لانجلي ولا اي لونغ انت بغيتيها. دونك ولا الديزاين، كاين اللي كيبغي يدير البراند ديالو، كيحتاج مثلا اللي يدير له ديزاين ديال لي لوغو ولا لي ويب سيت ديالو، ولا المهم بزاف اللي عنده شي تكنيك. فوالا هذا اول حاجه كنأثر عليها انه خاص تكون عندك شي تكنيك. ما عندكش نتلاقاو فيديو واحد اخر. دونك هذا تكون عندك شي حاجه كتميتريزيها. الوغ وهذيك لاكي اللي عندك اللي انت كتميتريزيها غادي تبيعها. دونك سي سا لو برينسيپ ديال هاد لو سيت، وديال بزاف ديال لي سيت كوم سا. مثلا انا في هاد لو سيت كانت دايره واحد، انا نوريكم غير كونط واحد ديال هذا هند الابراهيمي. الوغ هذا ديال ترانسليت كانت دايره في سبتمبر 2025، كانت دايره ا بارتير دو 5 دولار، دايره من الفرنسي للانجلي. الوغ نوريكم بريفمون كيفاش نديرو فيه لانسكريبسيون. الوغ لو سيت نخليه لكم في لا بار دانفو بيان سور. سينو ديرو fiverr.com، دير هنايا جوين. عندك اما دير لانسكريبسيون، سوا انايا مثلا باش ندخل بشي واحد من لي زيميل اللي انا ما عنديش كونط بيه. دونك جو مي سوفيان كان عندي واحد ديال خويا، دونك ما دخلاش بيه، دونك هو هذا نديرو بيه هاد ديمونستراسيون. هاد النهار غادي نشرح الديزاين ديال لي لوغو. بقى لو طون غندير نشرح على traduction. دونك هاد لي دو ça marche très bien. alors ها هو ملي دخلنا هنايا بروفايل. فوالا دونك نمشيو مثلا ناخدو شي فوتو، مثلا ناخد انا شي وحده ناخد هذه مثلا. هي نورمالمون راه كدير فوتو ديالك ولا ديال لي برودوي اللي انت درتي. ولكن كاينه لي كوبي كولي، من الاحسن كدير شي فوتو كلكو سوا، حيت كاين اللي كيهز البروفيل ديالك وكيدير حطو كما هو. الوغ هادوك الناس لي كليون اللي انت كنتي ديجا تعاملتي معاهم كيبغيو يجي يعاودوا يرجعوا يتعاملوا معاك في شي طرافاي، كيبانوا دي لوغو بحال ديالك، كيمشيو عندهم. دونك من الاحسن ندير شي حاجه نمشيو. دونك سالينا درنا موروكو جونا لورن فوالا. c'est about your ok update. alors لي لونغ هنا مثلا ناخدو فرنش نديرو ناتيف، عاد انجليش نبدلوها انجليش ناتيف بيلينغ، نديرو العرب. اوكي فلوينت. اوكي
alors par la suite هنايا skills هنا كدير لا ليزون مع لي ريزو سوسيو اللي عندك فيس جوجل جريبل جيت هوب المهم كاع لي ريزو سوسيو ولا بغيتي دير بهم واحد لا ليزون انا سوفي جوجل هذه غرض دونك نمشيو ل سكيلز نديرو ديزاين فوالا لوغو ديزاين فوالا experts add alors photo graphic design photoshop المهم flyer okay okay سالينا نمشيو education هنايا كدير موروكو دونك باش زوين انه بيان سور المغرب كاين موروكو par la suite ندير par exemple HTTP title order par exemple engineering okay graduation 2015 add certificates logo design Adobe years okay added okay par la suite create a new gig هذا بغيتي تتفرج في هذا الفيديو باش يعطيك واحد لو ريزومي سينو اون زاب كونتيني دونك هنايا first name هنا اوكي بويسك درت لكم ديال خويا ليبرا اوكي par la suite هنا ضروري description alors description نديرو par exemple I am a professional graphic designer okay with an experience by example experience of مثلا of 4 plus years yeah let me find
alors par exemple là où درنا هاد la description نزيد هنايا كيب المهم خاصك تكون قل من 600 وتعرف exploring yeah donc ok زيد font ok هنايا your occupation donc graphic designer هنا from 2016 till 2021 alors 3D carton هندي flyer design logo design t-shirt invitation yes beau ça y est add new donc writing هنا تقدر تزيد هنا writing from to uncle article mail technical website resumes community okay skills alors graphic design okay déjà كاينين كاينه design certificate personal هنا اللي عندك شي ويب سايت كتحطو دونك اوكي par la suite هنايا لا بغيتي دير لا ليزون ما بين تويتر فيسبوك تريبو فيميو هنا سي با لا بين security هنا verified اوكي please confirm هنا كتحتاج تدخل النمرة ديال التليفون الوغ هنايا غادي هنا كتحتاج تدخل النمرة ديال التليفون وكتشوازي انه يجيك باغ اس ام اس و باغ لا سويت اولا باغ باي كول و باغ لا سويت يجيك واحد الرقم فيه 4 ديال لي نيميرو كتحطو في كتحطو عندك دونك alors نوقف هنايا l'enregistrement اللي كتدخل ليميرو كيجيك واحد الاس ام اس فيه 4 ديال لي شيفر كتدخلو صافي باغ لا سويت ها هو لو نيميرو متاكد منه question مثلا monetary goal مثلا شنو nickname par exemple ok numbers name ok ça y est finish من بعد غادي تزيد دابا فين غادي ندخلو نوليو something more هنايا something هنا نديرو باغ اكزامبل ديزاين هنا ماكسيموم تيكون قصير ماكسيموم 8 ديزاين بيوتيفول beautiful logo par exemple for your brand par exemple ok select category graphic ok هنايا 3D 3D ولا flat مشي هنا اوكي search tag هنا هاد لي تاك لو مينيموم خاصك دير 5 لوغو نديرو ديزاين
خاص يطلعوا لي نورمالمون. ناخذ هذا مثلا اوكي بي نفو نحطو يبداو يطلعوا ليا نورمالمون. ميطلعوش، خصهم يطلعوا نورمالمون. بوف لوغو لوغو ديزاين graphic writing to translate. ما يقبلاش باسكو خصهم يطلعوا لي تاك وان تاك. جو سي با علاش ما طلعوش. graphic flat اوكي جيك ها بلاك يطلعوا دابا مزيان. 3D animation اوكي design هنا كيقولك 5 اوكي هو داز. par la suite pricing نمشيو دابا لو بري. كاين عندك 3 ديال لي باكيج، اما بازيك ستاندار بريميوم. احنا نسميهم نيت نفسهم، خليها بيزيك. الاخر ستاندار والاخر بريميوم اوكي. par la suite هنا مثلا غادي نقول له مثلا انا غادي ندير له مثلا شو غادي نقاد له مثلا 2 ديال لي لوغو. الفورما ديال جي بي سي و بي ان جي مثلا صاي دونك عند بي ان جي. هنا مثلا غادي ندير له تري لوغو بلاس all file format، يعني كاع لي فورما all file format. par la suite plus unlimited revision، يعني شي واحد غيقول لك راجع معايا هاد اللوغو ما عجبتنيش فيه هاد اللون، ما عجبنيش فيه هادي، دونك انا نعطيه لا ما نديرش لون، ندير له تو just تو اوكي. هنايا بريميوم ندير له تري، ندير له مثلا 5 ديال لي لوغو خاص واحد الاس هنايا بلاس بيان سور all file format. par la suite عندك تري مثلا هنا نعطيه 5 revision يلا. par la suite شنو تاني enfin premium unlimited
اوكي. الوقت البازيك نقدر في نهار، هذا نقدر مثلا في 2 جوغ، هذا مثلا نقدر في 3 جوغ. اوكي. select revision 0، هذا شحال من ريفيجن قلنا 2، هذا شحال من ريفيجن قلنا 5. اوكي. initial concept uploaded 1 هنا 2 3. دونك اوكي. لا لا لا، هنا قلنا غادي نعطيو 2 ديال اللوكو، هنا قلنا غادي نعطيو 3، وهنا قلنا غادي نعطيو 5. اوكي. هنا نعطيهم لي سورس فايل، نعطيهم هذا، نعطيهم ميم ستاشن نتاع هادي. لا لا ما نديرش. المهم هذا ستاندر، لو بري ديالو ندير فيه 5. هنا الثاني غادي ندير نعطيه سورس فايل، نعطيه اللوغو، نعطيه وندير له كاع 3D، يعني شي حاجه نميزو المقارنه مع الاخر. هذا فيكتور فايل راه هو سورس، نديرهم هنايا. الخامس اللي هو بريميوم غادي نزيد له سوشيال ميديا كيت، يعني بحال غادي نزيد له ادفيرتايزين. دونك هذا هي لو بري. بالنسبه للاخر ندير له 10. بالنسبه للاخر ما نعليش بزاف. علاش؟ مثلا هذاك لو كليون غيجي غيشوف البريميوم 15 واللي بيناتهم هو 10، غيقول ما غادي نزيد غير 5 وغادي يكون عندي هادشي كامل 5 ديال اللوكو بلس كاع لي فورما كاع لي فيرسيون عندي، زائد غيكون عندي لا ريفيزيون 5. دونك يكونوا قرابين لبعضياتهم. هذه واحد لا تكنيك كنديروها في الماركتين. دونك باغ لا سويت مثلا هذاك البريميوم غنسالي انا في 3 ايام، غادي نمشي هنا غادي نقول له راه كي تقدر تزيدني الفلوس مثلا هذاك البريميوم وندير لك اسيدي انايا في نهار، ولكن غادي تزيدني 10. الاخر اللي غادي نديرو في يومين قدرت هو نديرك في نهار وتزيدني 5. فهمتي؟ الاخر البازيك راه يدار في نهار ما فيه والو. صاي سيتو. دونك باقي لي هنايا ريفيجن، بويس كان غادي نراجع معاهم كل واحد غادي ريفيزي معاه في نهار. اكسترا لوج كونسبت حتى هذا ندير له مثلا 2، وهذا هذا ندير له مثلا هذا نزيد له 10، هذا 15، هذا 1. اوكي. ميديا كده حتى هذا شحال لو بري ديالو 1 داي. دونك سيف. اوكي. فوالا هنا غادي ندير واحد لا ديسكريبسيون مثلا على بحال اللي درنا قبل على ماي مثلا ماي my task is to create packet of elements for your brand thinking outside of the box and coming up with creative solution. اوكي. اشنو تاني نزيد؟ مثلا advertising. اوكي. advertising. اوكي. engineering. voilà. Drawing up notation
اوكي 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 هنا مثلا do you translate no do you design par exemple as well. Yes, yes, I do it well. Donc هذا exemple صافي save. Okay. Add new question. necessary detail. هنا كيقول لك brand guideline يعني time for text. هنايا نعاود نديرلو مثلا نعاود نديرلو مثلا I will design beautiful logo for your first business. I will design three par exemple modern minimalist logo design in 24 hours. Okay. par la suite هنا كتحتاج هنا راه عندك دي طرافو تحطهم ولكن ما كنصحكمش تحطوا زعما باسكو كاينه ديك كوبي كولي بزاف. مثلا نشوف انا شي ديزاين كنت دايره سابقا دونك بلا ما نسلك نقلب هنايا عندك شي فيديو عندك شي PDF عندك دي زيكزامبل كتحطهم. انا كان ديسمون created by myself save. okay no okay publish cake صافي. alors it's done. اوكي دابا البروفيل ديالنا ها هو الى بري انه اي واحد كان باغي ديزاين ديال اللوغو ديالو غيجي عندك. الو هنايا كيوليو عندك لي زامبريسيون لي كليك اوردر يعني لي زوردر يعني هما لي دوموند ديال الناس اللي جاو عندك شحال لامبريسيون ديالهم حيت كل واحد خدمتيلو كي باغ لا سويت كي كومونتي على لو طرافاي ديالك وكيعطي لي رمارك ديالو كينوتيك. الوغ فو ميو انه تخدم كوريكتومون مع الناس. كيف كامبينيشن باش تيستي هنايا كاين عندك فوالا داشبورد هنايا ملي كيجيك شي دوموند ولا شي حاجه. الوغ ها هو هذا دونك هو هذا دونك باغ لا سويت كاين لي بزاف ديال الناس اللي محتاجين لوكو بزاف. alors c'est ça pour le هاد les trucs là c'est la même chose pour
traduction حتى هي كنعملو لي في لي شون بنفس الطريقه. الوغ هنا كاين عندي الوغ هنا فين كيبداو يضربوا بويسكو جو ها هو الا كرييتو باغ لا سويت اون فوا كتخدم شي واحد كيدير لك ترانسفير لهنايا ابارتير ديال 5 دولار كتقدر تصيفطهم الباي بال. باغ لا سويت انا جو شيرش واحد تريك ديال التيست. دويت الوغ نمشيو لو سيت فيفر فوالا. ها هو نديرو غير ثلاثه باغ اكزومبل على الناس اللي كيديروا باغ اكزومبل ديزاين سبورت ايميجكس. هذا مثلا كيطلب 120 دولار. يقدر الخدمه يساليها في نهار هي 120 هذه يساليها 150 هذا 300 بيان سور. هذا وشوف لا نوت ديالو هذا 5 هذا 4.9 5 هذا 335. الوغ الديزاين كاين بزاف هذا 100 200 كل واحد شحال. دونك حنا بويسك نزلنا بويسك ديبيطون انا فيه جوست 5 10 25 دونك داكشي قليل. اي بين ما كتجمع لي كليون كيبداو كينوطيوك باغ لا سويت كتطلع لو بري.